النوت 20 ألترا واحد من أقوى أجهزة الأندرويد حاليا في الساحة، والمراجعة الكاملة وصلت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. النوت له محبينه، له المستخدمين حقينه، وأيضا مع النوت مزايا ما تجي على أي جوال ثاني. صح إنه القلم شيء مو الكل قاعد يستخدمه، ولكن قيمة مضافة مهمة وممتازة للي قاعدين يستفيدوا من النوت. يمكن هذا أكثر جهاز مناسب لرجال الأعمال، رياديي الأعمال، وأيضا الناس اللي عندهم إبداع، يحتاجوا قلم للرسم ويحتاجوا جوال فابلت أكثر من فقط كونه جوال. وبسم الله أبدأ بالمراجعة. التصميم. فلسفة سامسونج التصميمية الجديدة تتكرر هنا بعد ما شفناها في عائلة الاس 20. ساندويتش زجاجي بإطار من الألمنيوم، شاشة أمامية كاملة بثقب وسطي للكاميرا، وفي الخلف نحصل مستطيل العدسات في الجانب العلوي الأيسر. سامسونج ركزت هذه السنة أيضاً على لون مستك برونز اللي كان اللون الأساسي لسلسلة النوت، لون جميل ومناسب للرجال والنساء على حد سواء وفقاً لسامسونج. وبرضه نتكلم على ألوان إضافية أخرى زي اللون الأبيض واللون الأسود. الشاشة تجي بحجم 6.9 إنش من نوع الانفينيتي أو اللي بثقب في وسط الشاشة العلوي. هي من نوع الدايناميك أوميليت 2X، تعطيكم أطراف مائلة اللي هي الإدجز لكن بشكل أخف من الماضي. ونقدر نقول أن سامسونج في شاشة الإدج الأخيرة قدرت توصل للوزنية الأنسب للمستخدم، بالذات مع الاستخدام في اليد بتلاحظوا هالأمر. أيضاً الشاشة مغطاة بطبقة الحماية كورنينج غوريلا جلاس فيكتس، وبرضه دقة الشاشة 3088 في 1440 بكثافة 496 بكسل في الإنش الواحد، وأيضاً حوالي 91% من الواجهة شاشة. والشاشة تدعم ال HDR 10+، وبرضه تعطيكم ألوان مرة ممتازة وتباين رهيب خصوصاً عند متابعة المحتوى اللي يدعم هذه الخاصية. أيضاً الشاشة تدعم ميزة ال AOD ال Always On Display اللي تعرض لكم معلومات مثل التوقيت والتنبيهات على الشاشة المطفية بدون ما تضطروا تشغلوا الجوال وتشوفوا الوقت. هالأمر من زمان موجود وما زالت سامسونج متمسكة فيه، وهو أمر كويس لبعض المستخدمين. الشاشة تدعم تردد 120 هرتز اللي بيخلي التحكم في الشاشة ناعم جدا. التطبيقات مو كلها تدعم هذا التردد، ولكن أكيد مع الوقت بنشوف تطبيقات أكثر تدعمها، لأنه هالتردد بدأ ينتشر كثير الفترة الأخيرة على الأجهزة. وعلى العموم لو التطبيق فيه إمكانية لتردد أعلى، المفروض النوت 20 ألترا يعطيكم هالإمكانية. وأيضا الإعداد اللي أضافته سامسونج في هذا الجهاز اللي يمكن الجهاز من إعطائك التردد الأنسب للشاشة شيء مرة ممتاز. تتصفح الصور حيكون التردد 10 هرتز تقريبا، تلعبوا لعبة يمكن يكون 30 هرتز إلى 120 على حسب دعم اللعبة. وأيضا في المحتوى نفس الأمر. انتقل للمعالج. في منطقتنا الجهاز يجي بمعالج الإكسينوس 990 بمنصة 7 نانومتر ثماني الأنوية، اللي يمكن ما يعجب فئة بسيطة من المستخدمين لبعض الأمور، أبرزها الحرارة البسيطة اللي تطلع. في اختبار الجيك بنش 5 المعالج عطى 928 نقطة للنواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 2440 نقطة. وقدامكم مقارنة بينه وبين جوالات أخرى منافسة لنفس الجهاز والفئة حقته. الحين سويت محتوى عن مقارنة ما بين الإكسينوس 990 والكوالكوم سناب دراجون 865، قطعت الشك باليقين وسويت المقارنة التفصيلية اللي بيّنت أنه هنا في أشياء مميزة وهنا في أشياء مميزة، وبيّنت أن كل الاثنين قدراتهم مرة عالية وخرافية. وأكيد يمكن أعيد التجربة مع نفس سلسلة النوت 20 ألترا، فخليكم مشتركين ومفعلين التنبيهات. المعالج الرسومي هو المالي G77، والمساحة التخزينية المتوفرة في منطقتنا 256 وال512، والرامات مع 10 جيجا بايت. نشوف أداء ممتاز فيه مع كثافة الاستخدام واللعب بالألعاب الثقيلة على أعلى مستوى. حتى من ناحية اللعب سامسونج طورت أسلوب التبريد المعتمد سابقا بحيث أصبح أفضل في الحفاظ على درجة حرارة الجهاز. أيضا الجهاز يقدم الواي فاي اوبتمايزر بحيث يضمن لكم أفضل تجربة لعب بدون تأخير في الأوامر. أيضا يدعم الجيل الخامس، فأموركم تمام من ناحية السرعة في الألعاب إن شاء الله، أيضا على حسب دعم المشغل عندكم. وطبعا في موضوع الجيل الخامس تحتاجوا تتواصلوا مع مزود الخدمة عشان تعرفوا الباقات وأيضا تعرفوا إمكانيات التغطية. الجهاز يجي بنظام الأندرويد 10 وواجهة الون يو آي 2.5 الرائعة، تتميز بالتركيز على تجربة المستخدم ووضوح المعلومات. ولا ننسى أن النوت يتميز عن بقية أجهزة سامسونج بتقديم هذه الواجهة بمزايا إضافية بسبب حجم الشاشة الكبير، وأيضا وجود القلم اللي مو موجود ولا قدر ينجح في كثير مع الأجهزة الأخرى والشركات الثانية. شيء مهم، اللي جرب النوت وعجبه النوت وانبسط مع النوت تلاقي أكثر جوالاته نوت، فعليا يمشي مع نفس السلسلة
وكل جهاز جديد يجي من نوت يطمح إلى تطور فيه. يوم سامسونج جت السنة الماضية وطلعت لنا النوت 10 فعليا قلت انه جهاز متكامل من ناحية القدرات ومتشوق لوش حيطوروا كمان. طوروا الكاميرا، ما هي بالشيء الضروري لكل المستخدمين حقين النوت، ولكن فعلا طوروا جهاز يستمر بأنه يضاهي مع رجال الأعمال كل الأجهزة الباقية بنظام الأندرويد. الكاميرا يجي الجهاز ب3 كاميرات خلفية في مربع بارز جدا، ممكن يكون الأضخم على أي هاتف اليوم مع الوضع بعين الاعتبار الاس 20 الترا. والكاميرات هي 108 ميجا بكسل عريضة، 12 ميجا بكسل بتقريب تلسكوبي، و12 ميجا بكسل عريضة جدا. والكاميرا الأمامية بدقة 10 ميجا بكسل وتدعم تقنية الدول بيكسل أوتو فوكس. الألوان كالعادة مشبعة وسحب الإضاءة ممتاز سواء في التصوير النهاري أو الليلي، وبتشوفوا تفاصيل ممتازة. الفوكس أصبح يعتمد على حساس الليزر اللي أداؤه رهيب جدا، وتأثير التغيير واضح جدا على صور البورتريه وعزل الهدف عن الخلفية بشكل احترافي وجميل حتى في الفيديو. تقدروا تقربوا تقريب حقيقي ل5 مرات وتقريب رقمي إلى 50 مرة. البعض بيعتبره إحباط بعد أنه كان الاس 20 الترا يوصل ل 100 مرة، بس خلونا واقعيين، تقريب 100 مرة كان فوضوي جدا، فممكن سامسونج شافت أنه 50 أقرب مع وضع الليزر أوتو فوكس والنضوج اللي موجود في هذه النسخة. أيضاً النوت 20 الترا ينضم لعائلة الاس 20 في قدرة تصوير ال 8K، ويضيف لها أمر التصوير 8K بأبعاد سينمائية. أيضاً يدعم التصوير بدقة 1080p و120 إطار في الثانية، حركة من سامسونج عشان تستفيدوا من تردد الشاشة العالي. يدعم التصوير البطيء بدقة 720 و960 إطار في الثانية. الكاميرا الخلفية تصور 8K، ولكن لما تصوروا 8K توقعوا الاهتزاز وتوقعوا الكثير من الأشياء اللي يمكن تواجهكم من ناحية صعوبات في نفس اللقطة. ولكن إذا عدلنا الوضع وانتقلنا لل 4K على سبيل المثال و60 إطار بيكون الوضع زي كذا. هذه هي العينات حق التصوير 4K مع الإزعاج اللي قاعد يصير بالحفريات اللي ورا، مع أيضا 60 إطار في الثانية. ساعتها نعرف أنه نفس الجوال قادر بشيء جدا كبير من ناحية الكاميرات. بالفعل النضوج اللي وصل له نفس الجوال مع الحساسات حقة الكاميرا شيء يشاد له، وإذا أنت صانع محتوى بيفيدك هذا الأمر بشكل جدا كبير. يبغى لك تضبط منظومتك والزوايا والإضاءة، يعني لا أوريكم الإضاءة كيف تفرق. الحين هذه الإضاءة منتشرة، ولكن لما أجي أسوي زي كذا الإضاءة هذه موجودة عليه، لاحظين؟ فالكاميرا بتساعدك في شتى الظروف بإذن الله وتعطيكم شيء جدا كويس. أرجع وأقول لصناع المحتوى. وأيضا ميزة التصوير وتسجيل صوت من مصدر خارجي. تسجيل الصوت من مصدر خارجي سواء سماعات البادز لايف أو سماعات بلوتوث أخرى مدعومة أو حتى سماعات سلك، أمر مرة ممتاز لصانعين المحتوى. يعني إذا كاميرتكم تسجل 8K وتصوير سينمائي وقدرات عالية، لما نعتمد عليها بشكل كامل للمحتوى. شيء مرة ممتاز. في التصوير الأمامي الألوان نفس الشيء مشبعة وأحيانا باردة، سحب الإضاءة مرضي، وفي البورتريه تقريبا النتائج متفاوتة واعتبرها جيدة جدا وتعتمد على ظروف التصوير. الكاميرا الأمامية 10 ميجا بكسل بالتقنيات اللي ذكرتها، ولكن شيء مهم أوضحه إنه تصوير الفيديو يمديكم تصوروا إلى 4K و60 إطار في الثانية على هذه الكاميرا من ناحية كاميرا أساسية والتطبيق الأساسي حق سامسونج. الحين لو نتكلم على التطبيقات الثانية وقدرة الفيديو تعتمد كمان على التطبيق نفسه والشيء اللي يعطيكم إياه. فمن ناحية الكاميرا الأساسية 4K والأمور معليش مرة رايقة. أروح الحين للقلم اللي سامسونج غيرت مكانه في الجهاز. ما يفرق، ولكن اللي كان مستخدم نسخة سابقة يبيله يتعود على مكان القلم الجديد. القلم بيشحن من نفسه بمجرد أنكم تحطه في المكان المخصص، والسرعة حقت الاستجابة تحسنت بشكل ملحوظ من 46 ملي سكند إلى 9 ملي سكند. هالأمر بيفرق كثير بالذات مع المصممين والناس اللي تحب الكتابة على الشاشة، وهذا الأمر أيضا في استجابة استخدام القلم للتصفح. والقلم طبعا تقدر تستخدموه داخل التطبيقات للكتابة والرسم وأخذ الملاحظات بسرعة حتى بدون ما تفتحوا شاشة الجهاز. والكتابة اليدوية حيتم إصلاح الأخطاء فيها بنفسها باللغات المدعومة، ويمديكم أيضا تحولوا الكلمات والأشياء المكتوبة إلى عروض باوربوينت أو ملفات PDF، وأيضا يمديكم تحرروا على ملفات PDF بشكل مباشر بدون الاحتياج لتطبيقات طرف ثالث. أيضاً تقدروا تستخدموا القلم كريموت لبعض التطبيقات مثل تطبيق الكاميرا، تقدروا تصوروا بضغطة وتقدروا تقلبوا الكاميرا بضغطتين وتسووا حركات كثيرة. وأيضاً من خلال التخصيص المتقدم يمديكم تشوفوا كل تطبيق وتحطوا الأوامر بكيفكم. والأشياء اللي ترسموها وتكتبوها على النوت تقدروا تكملوها على الجالكسي تاب S7 والS7 بلس في تطبيق ملاحظات سامسونج، لأنه جاء لها تحديث، والتحديث هذا يبدأ مع النوت 20 الترا
بأنه تطبيق الملاحظات حق سامسونج حيكون منظومة مرة ممتازة. أول شيء يصير السينكرونايزيشن والتناغم بشكل سريع يصل ل20 ثانية، وأيضا وجود المحتوى والتطرق ما بين المحتوى مرة ممتاز. وأيضا مع النوت حركة مرة رايقة بتطبيق الملاحظات، إنكم لو قاعدين تسجلوا ملاحظات مكتوبة ومشغلين تسجيل الصوت يمديكم تربطوا ما بين لحظات الكتابة والصوت. فلو رحت للصوت المسجل ابتداء من دقيقة حينتقل للكتابة اللي من دقيقة ويبين لك وينها، فتربطوا ما بين الملاحظات المكتوبة والجزء المسموع من الصوت. بطارية الجهاز 4500 ملي أمبير تعتبر مناسبة هذا الأيام مع قدرات الأجهزة، ولكن نتكلم على شحن بقدرة 25 واط، ما هو بأقوى شحن موجود في السوق. أيضا البطارية يتم استغلال الذكاء الاصطناعي لإدارتها، والبطارية تشحن 50% في أقل من نصف ساعة باستخدام هالشاحن اللي ذكرته قبل شوي 25 واط. الجوال يدعم الشحن اللاسلكي السريع ويدعم الشحن اللاسلكي العكسي. الجهاز يدعم شريحة إضافية إذا احتجتوها، وتقدروا تستخدموا كرت ذاكرة خارجي بدالها لو برضو حبيتوا. الجهاز يدعم الشريحة المدمجة، لكن نحتاج يجينا تحديث، والتحديث يكون ما بين المشغلين وسامسونج. الموضوع مو فقط كذا مع تحديث من سامسونج، وسامسونج تعاونت مع مايكروسوفت في توفير خاصية اللينك تو ويندوز، اللي هو الربط مع الويندوز اللي يخليكم تربطوا جوالكم بالكمبيوتر وتعرضوا محتويات الجهاز من الميديا المختلفة والأرقام والتطبيقات بشكل مباشر على شاشة الكمبيوتر، بل إنه أحيانا تقدروا تشيلوا محتوى وترموه من جهاز إلى آخر بشكل مرة رايق وسلاسة مرة ممتازة. ولازم حسب كلام مايكروسوفت يكون نظام ويندوز اللي هو الإصدار العاشر، وأيضا لازم يكون الجهازين موجودين على شبكة الواي فاي لو تبغوا تستخدموا الميزة اللاسلكية. والمفروض على نهاية 2020 الميزة اللاسلكية دي تكون بالكامل موجودة، وأنصحكم أنكم تراجعوا موقع مايكروسوفت وأيضا موقع سامسونج الرسمي للحصول على هالتحديثات والتطبيقات اللازمة. وأيضا يمديكم توصلوا النوت لأي شاشة بسلك أو بدون سلك، لأنها تدعم قدرة عرض شاشة الجوال على الشاشة بأسلوب مشابه لأجهزة الكمبيوتر. فعندكم ميزة السمارت فيو، وعندكم الدكس اللي صار برضو لاسلكي. الجهاز مقاوم للماء والغبار بمعيار IP68، وخدمة إكس بوكس جيم باس ممتازة جدا على النوت 20 ألترا، وكانت أحد الأشياء اللي تكلموا عليها في المؤتمر، ولكن حسب اللي يعرفه ما حتيجي منطقتنا. وأتمنى أنه مايكروسوفت تثبت لنا عكس كذا، واتكلم على مايكروسوفت السعودية، ويجيبوا لنا هالميزة للمملكة. وننتظر التحديثات الكثيرة اللي بتجي للجهاز اللي أتوقع بتضيف مزايا وتحسينات أيضا للمستخدمين معه. الجهاز يجي بسعر يبدأ من 5300 ريال، تجي معه عروض مختلفة تقدروا تشوفوها على الصفحات الرسمية حقات سامسونج. مع استخدام سلسلة النوت بيكون إدمان عندكم على نفس سلسلة النوت، بترتاحوا على هذه السلسلة وعلى كمية الكفاءات حقتها. هذه السنة الألترا كان أكبر من العادة كجوال، ولكن كل ما كانت الشاشة أكبر حتساند بشكل أكبر، ولكن مو مع الأشخاص اللي يشيلوا جوالين وثلاثة. هنا أقدر أقول أن مراجعة النوت انتهت، ومتشوق مرة ثانية لأنه تجي سامسونج السنة القادمة 2021 وتجيب لنا شيء أفضل من كذا. أنا إيش أطمح يتحسن؟ فعليا إذا طمحت لشيء يتحسن بأنه البمب الخلفي اللي موجود حق الكاميرا يصغر ويصير مرتب أكثر، لأنه هذه كانت أحد الأشياء اللي طمحنا لها من 4-5 سنوات وتعدلت ورجعت خربت. اطلعوا الطاولة واضغطوا بتلاقوا أن الوضع مو كويس بدون ما يكون عندك كفر. وأيضا الشيء الثاني اللي أطمح له البطارية وقدرة الشحن. يعني لو جاب بطارية 5000 ملي أمبير وأيضا جاب قدرة شحن خلال نصف ساعة يشحن لي النوت، هنا أحس أنه شيء جدا مجنون من ناحية الاستخدام. فعليا أنا من الأشخاص اللي يستثمروا في الشواحن والأجهزة على أساس أكمل المنظومة، وكامل المنظومة حقت سامسونج زي غيرها من الأجهزة أجربها واستخدمها. فهنا أقدر أقول إنه النوت في أشياء يقدروا يطوروها، ولكن كجهاز حاليا النوت 20 ألترا أحد أكثر الأجهزة تكاملا في منظومة الأندرويد بشكل مستحيل أحد يقدر يجاريه. أشوفكم على كل خير إن شاء الله، ونهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أتوقع لا أحد شرى هذا الجهاز 4 سنين بالراحة، المفروض ما يفكر بأي جهاز ثاني، سواء من القدرات الكويسة السعر الغالي أو يريح عمره، لأنه كل شيء هنا مرة رائع.